السلام عليكم بنات، شنو كان بخير؟ مرحبا بكم في قناه جلام دي زاد. اليوم جبت لكم موضوع يصيرنا كامل في حياتنا. دائما نتلاقاو بهذوك الناس اللي يضلوا يشكونا ويضلوا يثبطونا، يعني خدمتهم يخوفونا ملي كنا صغار حتى نكبروا. دائما هما عقابنا، يعني مرات يدخلنا الخوف ومرات تدخلنا طاقه سلبيه ومرات حتى نلحقوا وين نفقدوا الثقه بنفسنا، ومرات نجوزوا على هذاك الظرف اللي خوفونا منه ونعيشوه ونلقاوه حاجه عاديه جدا. في هذه الحلقه نحكوا على شحال من حاجه انا شخصيا وانتم ثاني معايا صرات لنا وخوفونا منها وجزنا عليها وعادي. فهذا الموضوع راح يحفزكم بزاف، راح يعطيكم بزاف طاقه ايجابيه. تعرفوا باللي اي حاجه يحكوا لكم عليها الناس ماشي صح لازم تصرا كما يحكوا لكم عليها الناس. دونك قبل ما نبداو هذا الفيديو اشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس، لايك الفيديو هذايا، وهذا هو حسابي على انستغرام، تابعوني فيه تلقاوه في صندوق الوصف. شوفوا راح نحكي هذا الموضوع اجمالا، نعطيكم امثله من عندي انا، من حياتي انايا، وامثله من الحياه الاجتماعيه، يعني كان مجتمع واش نضلوا نسمعوا فيه واش نضلوا نعيشوا فيه. دونك يعني نبداكم من الحاجات اللي يخوفوني منهم الناس طول حياتي واللي يعني عشتها صح. يعني كاين اللي جازت عليا صح، وكاين اللي لقيتها كذب، وكاين اللي لقيتها اكثر من حاجه عاديه جدا. يعني نبداو بالتدريج. نبداكم مثلا ملي كنت انا السنه السادسه، كنت دايما نحسب شحال قعد لي باش نجوز الباك، تالمون خايفه من كلمه باك قريب الموت وانا صغيره. حسبوا شحال السنه السادسه للباك، يعني مازال جا 9 سنين. هذوك 9 سنين كامل عشتهم بالخوف. تاني حاجه اخرى كنت في البريمير خايفه منها بزاف، واللي هي الولاده. يعني ربيت داك الخوف على جال حكايات الناس، على جال الناس تالمون يخوفوك، تالمون يهضروا لك، تالمون يحكوا لك. ربيت بزاف هذاك الخوف في قلبي حتى رجع قريب عندي قريب فوبيا من الولاده. هادو من بين الحاجات اللي كنت نخافهم بزاف كي كنت صغيره. من بعد نحكيكم يعني بالتدريج هكايا. كي تجيبي البياف في اختنا بيام دوكا، يعني تكوني فرحانه طلعتي الليسي ولا يجوك صحاب الباك يثبطوك ويحبطوا لك عزيمتك، يقول لك استنى تشوف المشنقه اللي تجوز عليها، ما تفرحش بزاف كي طلعت الليسي، ماشي حاجه سهله، ماشي كيما صارت لكم لا المراهقات، على بالي كاين مراهقات يتابعونا. من بعد كي تجيب الباك ما يخلوكش تفرحي، يعني كي تجيبي الباك ما يخلوكش تفرحي، يقولوا لك استناي تشوفي شح يصرى لك في الجامعه وعم باك الحياه حلوه، ويعني الجامعه حكايه واحده اخرى وماشي كامل كيما الليسي، يخوفوك يقتلوك بالخوف. كي تدخلي الجامعه يجوك اللي فوقك، تحتي عند الاستاذه فلانيه، راحت عليك. انا هذه صارت لي شحال من مره، وصارت لي تاني كنت نقرا ماستر تحت عند واحد الشيخه، ممكن حكيت لكم عليها من قبل. قرات عند واحد العالم اللي نقراو عليه، اللي قراو لسانيات يعرفوا مارفيني. وشنو لازم النوض اكو ولفتوني نضل نكوبي الفيديو. قلت لكم طحت عند واحد الشيخه، قرات عند واحد العالم، دونك هي كبيره عجوزه يا ربي قبلها 2 شعرات ومزيره واعره، يعني باحثه هي. فقالوا لنا خلاص راح عليكم هذاك الموضوع، السلام عليكم. يعني تالمون كانت واعره بزاف. قالوا لنا هذيك اعلى نقطه تمدها هي 2 على 20. حنا تغاشينا ودخلنا شغل، خلاص داروا لنا غسيل دماغ، خلاص على بالنا بلي ما تمدش سي با تقراي، سي با تكسري راسك، على بالنا بلي ما تمدش. وهذا كي جوزنا ليكزامان لقينا باللي تمد نقاط عادي 7 8 9 10 11 12 تمدهم، ما قالنا اعلى نقطه 2. فبالك والبنات اللي يقراو في لافاك ما ديروش على هاد الناس، بالك هما اللي ما كانوش يقراو، هما اللي ما يعرفوش يتبعوا، وهما اللي ضبطوهم اللي قبلهم، دونك ما شقاوش روحهم قراو. دائما اقراو وخلوا الاستاذ يعطيكم النتيجه اللي كتبها لكم ربي. من بعد كي قرب التخرج واش يقولوا لك؟ ما كاش خدمه وراحت علينا ودوكا ما كاش كاع لي بوست كملوهم كامل. يعني نعطيكم مثال فقط انا اللي عشتها. كنت انا الدفعه الثانيه من LMD، كان جيت بزاف في الجزائر، وكان مازال كاين الكلاسيك، دونك كانوا دائما يديرونا مقارنات بيناتهم. ومن بعد كي جينا نتخرجوا قال لك نتوما ما يصح لكمش تقروا وخلاص، يعني ما ديروش ميم با كونكور الى اخره. خرج بزاف اشاعات هكايا. انا ذاك الوقت اللي كانوا فيه ماشي صحاباتي، يعني اللي كانوا يقراو معايا كانوا فيه يشكوا، انا كنت ديجا بديت نخدم. شفتوا الفرق؟ قد ما سيت نقنعوا بلي تقدروا تخدموا روحوا بك تدفعوا سيفيات. الحياه العمليه ما يشكل الحياه النظريه، ما يفهموش. انا كنت نخدم، هما كانوا يقولوا باللي ما تصحلناش ابدا خدمه. دونك شوفوا كيفاه الفرق. جامي ديري على هدره الناس التافهه، دائما عيشي حياتك، عيشي قوسطك وخدمي وتعبي. ثاني حاجه واحده، كي تروحي مثلا تبداي الخدمه يثبطوك. الخدمه ما نحكيلكمش عليها شحال يثبطوك. مثلا اساتذه
يخوفوك يقتلوك، يقولك الجيل تاع دوكا ماشي كاع مربي، ماشي مؤدب، ما تقدريش تكونتروليهم، هوايش، يعني يعطوك كاع الصفات. هي صح كاينه منها بصح ماشي عند كاع الاساتذه. علاش تلقاي نفس القسم، اعطيكم مثال برك بالخدمه، في الخدمه كامل كيف يعني بالتعليم. علاش تلقاي نفس القسم مثلا ساكت عند استاذ الرياضيات وداير رايو عند استاذ المحاسبه مثلا، لانه هذه راجعه البيرسوناليتي تاع الاستاذ، شخصيه الاستاذ، صح ولا لا؟ دونك الا كان انت ما قدرتيش تكونترولي لا كلاس تاعك سافي با دير كو انا ما قدرتش نكونتروليها. هكذا لازم الانسان يخمم هكا، وقيسي كل مجالات الخدمه. جامي تسمعي للناس، دائما خوضي التجربه تاعك، دائما روحي دفعي لي سي في، لو كتروحي تحطيها في سوناطراك روحي حطي السي في تاعك، ما تقديش تعرفي ربي واش يكتب لك، المهم انت تسعاي. هذا ما كان كي يخطبك واحد يجو يخوفوك ديريكتومون من الزواج، صح ولا لا؟ يكتبوا لك الحكايه تاع العجوزه، يكتبوا لك الحكايه تاع الخيانه تاع الراجل، حكايه تاع الطلاق، يعني ما يخلوكش تعيشي هذيك اللحظه تستمتعي بها. وكي يقرب العرس هذه ما كاش وحده ما صرات لهاش البنات، كي يقرب العرس يبداو كنسا الكبار حكايات الاساطير تاعهم على ليله الدخله، ويبينوها لك باللي ليله سوداء وليله تاع تعذيب الى اخره. فاياكي تسمعي لهم هكذا. تاني كي تكوني عروسه جديده يشوفوك متفاهمه مع راجلك وبيان معاه، يقولوا لك ما تفرحيش بزاف، هذا برك الشهر الاول ماكسيموم 3 شهور وخلاص عليك الرومانسيه، يتبدل الراجل، يولي يشوفك نورمال، يولي يعاملك نورمال الى اخره. وتاني كي يجوز عليك 6 شهور تكوني متهليه بيان في روحك وتبيشي هكا بيان، يقول لك سنه كي يجيك بيبي تولي شعرك ما تمشطيش، صح ولا لا؟ كاينه كامل قالوا هذا. ونهار يجوز عليك عام مثلا ما جبتيش دراري، عام مثلا عام يبداو ينطقوا علاش ما جبتيش، علاش ما رفدتيش، روحي للطبيب الى اخره. فهنا اياكي تسمعي لهم ولا تكوني محبطه. كاين بزاف رسائل يلحقوني يقولوا لي انا نتحسس من هذا الموضوع، كي يجبدوا لي على الدراري، ولا انا باسكو ما رفتش ما رزقنيش ربي الى اخره. البنات درت لكم ديجا فيديو على هذا الموضوع. ثاني نقول لكم جامي تسمعوا للناس، ربي كي ياذن يرزقك يجيك هذاك البيبي، وانت اذا ما كنتيش حابه تجيبي في الديبي ماشي على جال الناس تجيبي، فهمتي؟ ماشي على جال ضغوطات الناس ويضلوا يسقسوا فيك تبدلي رايك وتروحي تجيبي على جالهم. ثاني كي يسمعوا بك حامل عندهم هنا ماده دسمه، يعني يقولك استناي واش راح يصرى فيك، هاو الوحم كيفاش راح يجوز عليك، كي تولي 8 شهور 7 شهور 9 تولي ثقيله وتولي كامل ما تقدريش. والولاده واش تحكي لكم عليها، فيها جلسات وجلسات من التخويف، يخوفوك يقتلوك. شوفي انا شخصيا انا من الناس قلت لكم عنديش كاع كوراج، انا كي يعطيني الطبيب تشكا نرميها ونقول لهم في الدار بلي درتها، ما عنديش كاع كوراج. وقلت لكم بلي من ابتدائي وانا خايفه من الولاده، ميته مرعوبه. هذاك الكم الهائل تاع الخوف اللي تربيت به وكبرت به ونميته في قلبي، كنقول لكم الولاده كيفاش جاتني مقارنه بهذاك الخوف وليت ما بيش نقول مي تلمو خفت انا قسمه بالك كونني ولدت 4 مرات حق الولاده نورمال. تلمو الخوف والبكاء من الخوف، الناس يقولوا واش بك عندك سطر، لا راني خايفه، نبكي ميته غير من الخوف. وثاني تفكرت حاجه، هذيك الابره تاع الظهر كنت قريتها واقيلا فاي تاع الولاده ولا هذوك الايامات، قريت عليها في الفيسبوك الاراء تاع اللي جازوا عليها تشكا تاع الظهر، اللي يقول لك حاشاكم تشكا تاع حمار، واللي يقول لك قد الدنيا، واللي يقول لك تعوقك، واللي يقول لك تقتل. انا تلمو كنت نترعد، هذاك الطبيب ما قدرش يشدني، ما قدرش يقول لي حبسي يا مدام شدي روحك، وانا نترعد بالخوف قريب الموت. كي دارها لي كيفاش دارها لي هكا، صدقوني والله العظيم، ها تك تك ماشي قرصه والو، شدي ضفرك وديري تك تك، هذا ما كان. من بعد انا حبست هكا شويه، يا راني حيه، يا وراه الوجع، ينعل ما امنت كيفاش هكاك الناس يخوفوك عادي، ما بالهمش كاع الناس اللي يهضروا معاهم اسكو عندهم كوراج، اسكو ما عندهمش كوراج، يخوفوك ويزيدوا من عليها، يعني حتى تموتي تلاقي تموتي غير عجل الخوف. دونك بالك والبنات تسمعوا للناس خاصه في الموضوع تاع الولاده، لانه كل وحده والولاده تاعها. نعطيكم مثال حي، انا الوحم تاعي داير كي الرهج، الوحم تاعي واعر نلحق للمريخ 3 شهور وانا راقده، ماشي انا شغل انسان، ماشي انا، مي في دارنا ما امنونيش تالمو
هما كاع ماشي كيما من يما وحبط لخواتاتي كاع ماشي كيما انايا الوحم تاعهم. دونك انا جبتهم تالمون بيزار، فهادوما يعني خواتاتي لحمي ودمي ويما، يعني هي جابتني دونك انا ما نكونش بالها في الولاده الى اخره. فكل وحده كيفاش الوحم تاعها ولا الولاده تاعها. سيزاريان تاعك ماشي كيما سيزاريان تاع الاخرى، الطبيب اللي طحتي فيه ماشي كيما الطبيب اللي طحت فيه هي. دونك انتي ادعي دائما، نقولكم ادعوا بزاف خاصه الحوامل، ادعوا قبل ما ترفدوا البنات وانتم مراهقات، ادعوا الولاده، ادعوا الحمل، ادعوا التربيه، ادعوا كلش. ما دامك تدعي ربي دونك ما كاينش خاسره. ربي دائما يشد ديك الدعوه ويخزنها عنده، اما يعطيها لك سيغ بلاص اما يخليها لك من بعد كما يخليها لك نهار القيامه. دونك ادعي. فانت غير تولدي يقولوا لك راحت عليك ودوك تشوفي التربيه والرقاد في الليل ما كاش وشي صعيب وكذا. صح صعيب، هذا جست انايا شخصيا وشفته صعيب، ولكن تعيشي ما تموتيش، يعني تعيشي كنتي كي الناس، حاجه عاديه جدا. تبكي تتمرمدي ولكن البيبي يكبر. هذا واش ما قالوا ليش انايا، البيبي يكبر. هذه حاجه تالمون تافهه الانسان ما كان يهضر عليها، بصح لا ما تهضروهاش، يعني لا ما يقولوهاش الناس. الوحده راهي تجوز في دي نوي بلانش، وحده مور خوتها وحده مور خوتها. انا تالمون شغل كنت رحت فيها كاع ديك لا بيريود حتى دخلت في اكتئاب ما بعد الولاده، ومن بعد لقيت ما امنت باللي ان جور راح نخرج من هذه الحاله اللي كنت عايشه فيها. ما درتش في بالي بلي بنتي تكبر، عم بالي حنقعد هذوك الحياه هذيك لا روتين حتقعد كاع باسكو انا عندي بيبي، خلاص جبت بيبي. دونك ديروا في بالكم الامهات اللي يشوفوا فيا هما والدين جدد ولا حيولدوا، ديروا في بالكم بلي بيريودا وتجوز خلاص البيبي يكبر وانت تتهناي تولي ترقدي في الليل وهو يرقد في الليل والحمد لله. ثاني يزيد يقول لكم وراها السنه كي يبدا يحبي الراحه عليك. البنات نقول لكم حاجه، كي بدات تحبي بنتي تماك ديت الحريه والاستقلال، تماك اللي باسكو انا بنتي كان تيلمون لا سوسات ديرتها كي عينيها، دونك غير تبوجي طيح لها، لو لازم نقعد معها كل دقيقه، هذاك اللي ضرني بزاف. فكي ولات تحبي وليت نقدر نخرج نقعد في الصالون في البيت في الكوزينه، دونك ولات لي الحياه الطبيعيه عاديه. اما يزيد يقول لك موراها سنه كي بدا يددش هكا ويولي يخرب، راحت عليك القجارات تغلقيهم بالحزام، الشباحه تاع القاعه كاع ترفديهم، لا كوافوز لا كوافوز ما كاش ليه ما يحكيلكش عليها، يقول لك ترفدي كلش، حاجه ما تقعد يكسر لك كلش، وتشوفوا كلش محطوط، كلش على الفيد هكا، كلش محطوط. فقط لازم تعرفي كيفاش تربي بنتك ولا وليدك باش ما يمسش. لازم تبدايه بعينك يتفتحوا فيه ايش نو لا ملي بدا يحبي وانت تخدمي فيه، ماشي حتى حق عامين باش تبداي تعيطي عليه ولا تضربيه. الناس هادوما اللي رفدوا كامل دوزانهم صافي با دير كو واحد اخرين لازم يرفدوا دوزانهم مثال. ولكن ثاني كاين حاجه واحده اخرى، كاين دراري قباح، كاين دراري عاقلين. دونك سي بور سا نقولكم البنات ادعوا بزاف باش ربي يعطيكم دراري عاقلين. وغير يكبر البيبي شويه برك عام ونص يبداو الناس يقول لك واش ما زدتيش، واش ما كاينش معوله تزيدي، واش وقتاش تزيدي. يعني لا كونكلوزيون تاع كامل واش حكينا، الموضوع تاع اليوم الزبده تاعو، الناس ولو كانوا اقرب الاقربين لك ولا البعاد ولا صحابات ولا اي واحد في الدنيا يحب يعيشك كيما عاش هو. هذا علاش دائما نصيبوا بزاف العجايز يسيئوا معامله العرايس، مع انه هما انجو كانوا عرايس وتعرضوا لهذا الظلم ويحرفوا الاحساس تاعو. علاش ماشي العكس، تخدم بالعكس؟ لا لانه الناس حاشا اللي ما يستاهلش، حاشا القليله قليله، يحب يعيشك كيما عاش هو. مادام هو مثلا وليدو قبيح ولا يمس ولا لاكوافاس تاعها من حيتها ولا ماشي خدامه ولا مازال ما لقاتش خدمه ولا ما كملتش قرايتها ولا اي حاجه ولا هذاك الاستاذ ما طاهاش نقطه، مادام هي هكاك يعني تحب انتي تاني تكوني هكاك. الانسان بطبعه صوفي الا كانوا اخلاقه عاليه ويعرف ربي سيكوا ما يحبش الانسان واحد اخر عالي عليه، دائما يحب قدو ولا تحته. فانتي عارفي انه كل انسان وحياته، وتاني كل انسان وش عطاه ربي ابتلاءات، وكل انسان وش عطاه ربي ابتلاءات على حسب درجه الصبر اللي خلقها فيه. كاين تلقى مثلا زوج عباد، واحده عايشه تماره وصابره وعادي عايشه حياتها، الاخرى تشوفها تقولها لو كراني في بلاستيك لو كراني مت. ولهذا ربي ما عطاهاش الحياه تاع الاخرى، لانه ما عندهاش قدره التحمل وقدره الصبر اللي ربي عطيها للدوزيان. كاين درجات الصبر عند الناس ماشي كامل كيف يختلفوا. دونك الاخرى مثلا صابره تقدر والاخرى ما تقدرش، ربي ما يعطيهمش نفس الحياه، ربي عادل الحمد لله.
دونك ديري في بالك هذا الشيء، وديري في بالك تاني باللي ماشي كامل الناس يحبوا روحهم، ماشي كامل الناس تحب روحها وتفشش روحها وتتهلا في روحها. كاين ناس ما عندها حاجه، كاين ناس ضعيفه الشخصيه، كاين ناس عايشه على جال ناس واحد اخرين باش تورينهم باللي هي مليحه. لازم تروح تستيكي غير كي يجوها ضياف مثلا. كاين واحده اخرى لا تستيكي روحها هي دائما حياتها هكاك، فيقولوا لها باللي راكي تستيكي على جال راجلك ومن بعد ما تولي ما تمشطيش شعرك على جال الدراري. وهي فهمتوا كيف راني حابه نحكي لكم؟ دونك جامي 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 تسمعي لهدرة الناس. شوفي هدرة الناس خذي منها نصائح، مثلا في مجال العمل، في مثلا الولاده، مثلا القرايه، مثلا اي حاجه خذي واش ينفعك، ولكن عمرك ما تتاثري بهم. جامي هذه غلطه كبيره تصرالنا ومازال زيد تصرالنا وتصرالنا كامل. ما تتاثريش بالناس واش عايشين. ما تقولكش انا راجلي ماشي مليح يعني انتي راجلك حيكون ماشي مليح. ما تقولكش هذا الوقت الرجال كامل خونه، صافي تجي انتي راجلك حيخونك مثلا كمثال فقط. وقيسي على كامل واش انا عايشين في هذه الدنيا، وكامل واش انا نسمعوا عند الناس، ما عند الناس اللي قراب ولا اللي بعاد. دونك هذه هي واش هي حابه نلحق لكم من خلال مجالات مختلفه عشناهم في حياتنا، برك باش نقول لكم باللي عيشي على حساب غوستوك. ما دامك كيما ما فنقولكم ترضي ربي ترضي والديك وما ديرش حاجه عيب، عيشي على حساب غوستوك، ديري واش تحبي انتيا، ما تخليش الناس يتحكموا في حياتك ابدا. فوالا كانت هذه لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. تهلاو في روحكم، نتلاقاو في فيديو اخر باذن الله. السلام عليكم.